الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بعد إذا إن شاء الله في هذه الحصة غنشوفو واحد النموذج ديال ليكزامان تجريبي نورماليزي 2014-2015 اللي كنت درتو بالنسبة للتلاميذ في مركز الدعم بالنسبة لأولى باك أدب وعلوم إنسانية. إذا كان نموذج غنصحو فيه يعني ليكزيرسيس واحد اللي هو تاع الكالكول نيميريك الحساب العددي ولي سويت، وبالنسبة للدالة أو الدوال العموميات حول الدول. جيد، إذن عندنا ليكزيرسيس الأولاني ريزودغ دون إغ أس 2 سو سيستيم 2 إكس ناقص إكغيك يساوي 3 إكس ناقص إكغيك يساوي ناقص 2، علما أن إكس و إكغيك ينتميان إلى إغ. نعم، إذن بالنسبة كما قلنا بالنسبة يعني للنظمة إذا تنديرو دائما يعني تنحطو جوج إكس، تنحطو يعني نكتبو أولا النظمة ثم ناقص 2، نحطو أ و أ بريم و بي و بي بريم و سي و سي بريم، يعني معاملات باش يمكن لنا ننجزو الإنجاز بطريقة سهلة. إذا عندنا أ هو جوج، بي ناقص واحد، سي هو 3، ثم أ بريم واحد و بي بريم ناقص واحد و سي بريم ناقص 2. جيد، إذا اش قلنا تنحسبو لو ديتيرمينون دي، يعني أ بريم بي بي بريم، يعني 2 واحد ناقص واحد ناقص واحد. إذا دايما كنمشيو بطريقة غرامر، 2 في ناقص واحد ناقص واحد في ناقص واحد، 2 في ناقص واحد ناقص واحد في ناقص واحد، يعني يساوي ناقص 2، وهنا ناقص مع ناقص زائد زائد واحد، يعني اللي كيساوينا واحد، عفوا ناقص واحد كيساوي ناقص واحد. جيد، ثم ملي دي يخالف صفر يعني غنحسبو إكس و إكغيك. إذا كنحسبو دي دو إكس كنعوضو أ بريم بسي سي بريم و بي بي بريم تنخليوها، إذا كتساوي عفوا سي سي بريم هي 3 ناقص 2 ناقص واحد ناقص واحد تساوي 3 في ناقص واحد ناقص ناقص 2 بين قوسين في ناقص واحد. تنرتب بالإشارات. إذا كتساوي 3 في ناقص واحد ناقص 3، ثم ناقص ناقص زائد في ناقص ناقص، 2 في واحد 2، ناقص 3 ناقص 2 كيعطينا ناقص 5. مزيان، ثم دي دو إكغيك كيساوي أ بريم سي سي بريم، يعني جوج واحد ثم 3 ناقص 2، يعني 2 في ناقص 2 ناقص واحد في 3، إذا كيساوي ناقص 4 ناقص 3 اللي كيعطينا ناقص 7. مزيان، إذا يمكن لينا دابا نحددو إكس و إكغيك. دونك إكس كيساوي دي دو إكس على دي، يعني ناقص 5 على ناقص واحد اللي هو 5 على واحد يعني 5، ثم إكغيك دي دو إكغيك على دي اللي هو ناقص 7 على ناقص واحد اللي هو 7. إذا إس هو الزوج ماذا 5 7. نعم، إذا 5 ناقص 7 كيساوي ناقص 2 صحيح، ثم 10 ناقص 7 كيساوي 3. إذا النتيجة صحيحة. جيد، ثم السؤال الثاني هنا حل ديال المتراجحة إكس أس 2 زائد إكس زائد واحد أكبر من صفر. إذا أولا اش غنديرو؟ حل المعادلة أولا، واحد تساوي صفر. إذا دلتا هو بي أس 2 ناقص 4 في أ في سي، إذا أ كيساوي هنا واحد و بي كيساوي واحد
سي كيساوي واحد. مزيان. إذا واحد أس اثنان ناقص ربعة في واحد في واحد، يعني كيساوي واحد ناقص ربعة، يعني كيساوي ناقص تلاتة. إذا دلتا أصغر من صفر، إذا اش عندنا؟ إذا اس هي مجموعة فارغة، يعني ليس لها معادلة، ليس لها حل. مزيان. إذا واش غنديرو؟ تاني حاجة غنديرو ماذا؟ دراسة الإشارة. دونك طابلو دو سين ديال إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد. إذا إكس أس اثنان زائد إكس زائد واحد، من ناقص ما لا نهاية حتى زائد ما لا نهاية حد الحل على إغ. هنا غنديرو إشارة أ لأن معندناش، يعني عامل إشارة أ هو موجبة. إذا هنا بالنسبة لإس غيكون ماذا؟ هو ناقص ما لا نهاية حتى زائد ما لا نهاية، اللي هو نيت ماذا؟ إغ. هو إغ. نعم. إذا جيد. هذا فيما يخص يعني السؤال الأول والسؤال الثاني. إذا غننتقلوا إلى السؤال الثالث. إذا السؤال الثالث هنا ماذا؟ السؤال الثالث عندنا واحد البروبليم. دونك une robe coûte 99 dirhams avant d'être soldée. Le magasin offre 25% de réduction. Quel est le prix de la robe soldée؟ يعني قبل، يعني بعد التخفيض. مزيان. إذا ثالثا، إذا اش خاصنا؟ أولا خاصنا بعدا نحسبو البري دو ريدكسيون، مبلغ التخفيض. دونك البري دو ريدكسيون هو ماذا؟ هو 89 في ماذا؟ في 25 مقسوم على 100. نعم، 89 في 25 مقسومة على 100. إذا غيعطينا 22.25 درهم. 22.25 درهم. عاد من بعد نديرو ماذا؟ البري ديال بري دو لا روب سولدي بعد التخفيض. إذا اش غنديرو؟ دونك هي 89 غنقصو منها 22.25. دونك 89 ناقص غتعطينا 66.75 درهم. نعم. إذا جيد. إذا هذا فيما يخص السؤال الأول، أو السؤال الأول والثاني والثالث، يعني في التمرين الأول. إذا غننتقل مباشرة إلى التمرين الثاني. التمرين الثاني اللي هو السويت arithmétique. Donc A. Donc montrer que R égale à 8. Mais donc on a n avec n appartient à n. C'est une suite linéaire arithmétique avec 50 égale 400 100 égale 800. مزيان. إذا غنديرو ماذا باش نلقاو إغ؟ غنديرو هذا هو أولي بي، هو أولي 50، أولي إن هو أولي 100. يعني دونك أولي إن كيساوي أولي بي زائد إن ناقص بي في إغ. دونك سيتادير أولي إن غنعوضو به هو من أولي 100، أولي بي هو أولي 50 زائد، حيت دايما أولي بي أصغر من أولي إن. إذا كان أولي إن هو أولي 100 يعني إن غيساوي 100، ثم أولي بي غيكون هو أولي 50 يعني بي غيساوي 50 في إغ اللي بغينا. دونك عندنا معادلة. دونك 806 تساوي 406 زائد 50 في إغ، يعني 50 إغ زائد 406
نديرو الترتيب ديال متساوية، لا يطرأ أي شيء باش تكون معادلة من الدرجة الأولى. إذا 806 ناقص 406 دونك 500 غيساوي 400. دونك R يساوي 400 على 50 غيساوي ماذا؟ 8 يساوي 8. جيد. ثم السؤال الموالي écrit U le N اللي هو le terme général. Donc U le N en fonction ديال N. Donc U de N tout de suite اللي هي arithmétique. Donc on a avec R est égal à 8 et U le 50 يساوي 406. نخدمو بهادي. Donc E les N, donc quel que soit N appartient à N, quel que soit, ما نساوش هاد الكونديسيون. donc E les P زائد N ناقص P في R. donc E les N هو ايش؟ هو اللي بغينا، هو terme général. و لي بيغ نعوضو به هو E les 50 هنا زائد N ناقص 50 لأن P يساوي 50 في 8. يعني U لي N كيساوي اش؟ 406 زائد 8 N ناقص 8 في 50. يعني U لي N كيساوي 406 زائد 8 N ناقص 400. دونك 406 ناقص 400 غيعطينا 6. يعني U لي N غيساوي ماذا؟ 8 N زائد 6. بغيتو ديرو يعني التعميل غنعملو بجوج، ولكن لا بأس نخليوها كما كانت أحسن. إذن هذا فيما يخص يعني السؤال أ و بي في الإكزرسيس 2. إذن السؤال سي اللي هو اس نحسبو لا سوم اس. دونك مزيان. إذن اللي كيهمنا هما هاد جوج ديال الحدود. دونك هذا هو ان، هذا هو لي بي في المجموع. مزيان. إذا اس هو ايش؟ لي بي زائد لي ان على 2 في ماذا؟ في ان ناقص بي زائد 1. لا بأس هنا الضرب التبادلي، ممكن نديرو العكس صحيح. إذا اس لي بي هو لي 50 زائد لي ان عوضنا به هو لي 100 على 2 في، إلا كان لي ان هو لي 100 إذا ان غيساوي 100 لي بي هو لي 50 يعني بي غيساوي 50 زائد 1 يعني كيساوي هذا 406 زائد 806 على 2 في هنا 100 ناقص 50 هي 50 زائد 1 هي 51. دونك يعني غيعطينا في النتيجة كاملة. دونك 406 زائد 806 مقسوم على 2 في 51 غيعطينا 30906 باختصار. نعم. إذن هذا فيما يخص يعني تاع لي سويت. إذن غنمشيو للإكزرسيس الأخراني اللي هو خاص بالدول أو عموميات حول الدول، وهو جزء فقط. دونك إكزرسيس 3. إذن soit f une fonction numérique et si de f sera courbe, voir la représentation graphique à avoir. Donc définir d de f. دونك دائما مجموعة التعريف كنشوفو تنتبعو سي دو اف. دونك توقف هنا وتوقف هنا. دونك هاهما لي زيكس. دونك ها هو المجال فاش خدامين من ناقص 1 3 حتى 3. إلا غير خرجنا واحد شوية راه تيكون هنا زائد ما لا نهاية، إلا خرجنا هنا واحد شوية يعني راه تيكون من ناقص ما لا نهاية. دونك عندنا هنا على شكل يعني جذرين ناقص 3 و3.
مغلق. نعم. ثم السؤال الثاني، الصور ديال لي زيكس هادو. دابا راه لي زيكس هادو، إذا صفر إلا تبعنا يعني الإسقاط غتكون نيت هي صفر، لأن دايز سي دو إف منها، إذا كيساوي صفر. مزيان. ثم الصورة ديال جوج، إكس يساوي جوج، دايز من النوع الثاني سي دو إف كيساوي صفر. الصورة ديال ناقص تلاتة، ثم الصورة ديال ناقص تلاتة، إكس يساوي ناقص تلاتة. غنتبعو هاد الإسقاط العمودي، ها هي النقطة، إذا ثم نديرو الإسقاط عليها في الأراتيب، إذا غتعطينا ناقص اثنان. نعم. ثم ثالثا، السؤال الثالث يعني المعادلة إف لإكس يساوي صفر. هنا من بيانيا، دونك إف لإكس يساوي صفر هي ماذا؟ هي لي زابسيس بوان d'intersection entre C de F et l'axe des abscisses. كم تكتبوا هادي هي أفاصيل نقط تقاطع سي دو اف مع محور رتيب، مع محور الأفاصيل عفوا. إذن اس غيساوي ماذا؟ يعني نقط ها هي صفر أولا، ثم التقاطع ها هي عاوتاني ناقص اثنان، إذن هي ناقص اثنان، غنجيو ناقص اثنان أولا، ثم صفر، ثم ياش تبعو اثنان. إذن هي أفاصيل نقط التقاطع مع محور الأفاصيل. نعم. ثم السؤال الرابع، présenter tableau de variation. tableau de variation وجدول التغيرات. إذن عندنا من ناقص تلاتة حتى لتلاتة. مزيان. ثم اف دو اكس، معندناش اف بريم دو اكس، دونك عندنا اف دو اكس. غنجيو من ناقص تلاتة، دونك من ناقص تلاتة تلاش تل ناقص واحد تزايدية، يعني غنحطو هنا ناقص واحد، دونك تزايدية. دونك الصورة ديال ناقص تلاتة هي ناقص اثنان، الصورة ديال ناقص واحد هي واحد. ولا بأس نديرو هنا ناقص اثنان، وهنا الصورة ديالها صفر تزايد. ثم من ناقص واحد تلاش تل صفر، ناقص واحد عاوتاني تل صفر. إذا من ناقص واحد تل صفر تناقصية مع أن صفر يعني الصورة ديالو صفر. ثم من صفر تلاش تل واحد عاوتاني كداير الدالة تزايدية، دونك الصورة ديال واحد هي واحد. ثم من واحد تلاش تل اثنان يعني تناقصية، تل تلاتة تناقصية، يعني اثنان أنا غنحط صفر، دونك أنا تلاتة الصورة ديالها ناقص واحد. إذن هذا هو جدول التغيرات بالنسبة لهاد الدالة مبيانيا. ثم السؤال الخامس، بغينا لو سين، جدول إشارة ديال الدالة مناش
من ناقص 3 حتى لصفر. دونك من ناقص 3 حتى لصفر. دونك اش قلنا؟ الا كانت تحت محور الافاصيل، تتكون يعني سالبة. الا كانت فوق محور الافاصيل تتكون موجبة. هذه قاعدة خصكم تعرفوها. اذا من ناقص 3 حتى لاش؟ حتى لناقص 2، ثم من ناقص 2 حتى لصفر فوق محور الافاصيل. اذا هذه مع الصورة ديال هذه صفر. إذن هنا تحت محور الأفاصيل يعني إشارة بسالبة، فوق محور الأفاصيل حتى صفر يعني إشارة موجبة. ثم بغينا السؤال السادس، résoudre f ل x أصغر من صفر. دونك واش هو l'ensemble des points tels que C de f sous تحت محور الأفاصيل sous l'axe des abscisses. دونك هذا يعني قاعدة. إذن هو مجموع هو جميع الأعداد إذن على شكل مجال. إذن تحت محور الأفاصيل غنجيوها من هنا حتى لهنا تحت محور الأفاصيل، يعني من ناقص 3 حتى لناقص 2. وماذا أيضا تحت ومن 2 حتى 3. إذن اتحاد 2 حتى 3. وهنا غيكون كلشي مجال مغلق، مجال مغلق، مجال مغلق، مجال مغلق. نعم. إذن هذا فيما يخص يعني هذا النموذج التجريبي. إذن كنتمنى أنكم تفهموا وتستفيدوا. إذن أتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.